عشائرنا المسلمين مو بالجنسية، بس تصرفاته مال المسلمين. ليش هذا القتل العشوائي، الرمي العشوائي؟ واحد قاتل ابن عمك، تقتل ابن عمي ليش؟ هو قتله هو. ليش تثورون الفوضى؟ يا اخوان، حتى اذا تمكنت لازم اكو جهة هي اللي تختص. اذا كل واحد ياخذ حقه بيده ترى غابات، هذا قانون الغابة. انا اتمنى شيوخ العشاير، زعماء العشاير، ينطونا مجال شوية، خلينا نبني لنا وطن محترم. يا اخي عندكم دوائر قانونية، عندكم غيره، شوية اصبر، عفى العنتريات هاي. والله لو هاي العنتريات بزمن صدام شايفها عندك احطك على راسي، بس كنت مكفخه اسد علي وفي الحروب نعامه. من كان ماخذها تكريتي جار عدل، هسه ابن عمك منك وبك اخذها. الله لا يوفقكم، حشا الخيرين والله. وهذا متغير، استثمروه، طونا مجال. الخليج كله محزم علي وامريكا محزمه علي، وانت بدل ما تكون لسنه هم شاد حزام. زين شلون تبنى؟ شوف هاي الكويت اللي ما تسوى لها درهمين قاعد تقرض باراضي. شوفوا القوانين اللي قاعد تصير عندنا ما تشبه مالات الله بشيء.